شوفوا، خذوا هذا قيادي بغداد العباس، حصرناه من الساعة 9 بالليل إلى الساعة 12، أنا وكلاشنكوف الناصرية. صوتي راح والعباس. شوفوا، محصور بالاتصال، بس هذا كلاشنكوف العباس. انا دخلنا بالموصل وكلاشنكوف الناصرية حصرناه من الساعة 9 بالليل الى الساعة 12. هسه خانت جوانا. كفو، استمر استمر. وينك كلاشنكوف الناصرية؟ روح استمر. شوفوا خانس والنبي يا والله. طلع صوتك قيادة مسوي روح قيادة بغداد. العباس يطقك بالنار. صوته راح ما يطلع. استمر استمر. طلع كلاشنكوف الناصرية. شوفوا العباس محصور، قيادة بغداد من طيزك العباس ينيتشك وكيت اللي به الناصرية. هو تم قضاءك وانتهى الموضوع. انت قيادة بغداد الله تضيع هذا من الحدث. العباس تندق بال الناصرية طقك بالنار. اوكي والله تشاو.